السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة، مباشرة من مدينة سيدي بلعباس. الساعة تشير راها تسعة غير عشرين. اليوم رانا le 30 نوفمبر. الطقس راه بارد، راه 9 degrés. مش عارف كاع راهم دايرين marathon، je pense marathon. روح شوف توفيق. ما نوضناش بكري انا وتوفيق، ما قديناش نوضو. قول صباح الخير les DZ. صباح الخير. دوك نروحو كوفان فير، كليت لي راسي هبدني. انت الغدوه؟ لا، دوك شوية نروحو. هبدني كوفان فير كوفان فير، دوك نروحو. اطلع من اطلع. بلعباس صباحا. مرة أخرى أذكر بمديرية الشباب والرياضة والرابطة الملكية لألعاب القوى. toujours بال caps تاعي. تحية خاصة وخالصة لجمعية إسراء، جمعية إسراء الحق بطاقمها المكتمل. أما من بين المساهمين في هذه التظاهرة وفي كل التظاهرات وأغلب التظاهرات الرياضية العباسية نجد شعب الأحمر. مجمع شعري أو groupe شعري الحاضر دوما وفي كل يوم. عندك الطيح عندك. على الشعب راه مبكر خو. حوالي 17. sûr المغني يكون داير معاهم marathon sûr. ما يعادل 13 دقيقة أو 12 دقيقة أول هادوك يجوا، روح شوف فوتو منا، روح هادوك يجوا. يكون معاهم المغني sûr sûr certain كاع. هو يبكر الصباح. في حدود الساعة ودقيقتين، الساعة و7 دقائق. اليوم غادي rien de spécial les DZ، كيما مداري كل يوم راكم معانا. اليوم كنا غادي لمدينة وهران انا توفيق، قال لي نروحو منا ازاد ما ازاد، ما نوضناش بكري فاهم. انا كي نبغي نهود لوهران au moins نروح شوية بكري، au moins ل8 نقلعو منا، déjà 9 توصل ل9:30 10، فهمت؟ هي زعما مازال الحال، لا بغينا نروحو شوية تاع شوية بكري. مع كي يكون توفيق معايا ما راك تعرف. المهم ماشي كاتبه قلت خيره فيها خيره، donc ما هبطناش لمدينة وهران. Alors قال لي هبني نهودو كوفان فير كوفان فير. c'est vrai خاصنا سوينحات غادي نشروهم كوفان فير. ما نروحوش صح ساوي عندك، راك غابر روحك باطل، على بالك غبر روحها باطل. ساكوشا صاي دير، اطلقها اطلقها، داير فيها ساكوشا معاه غابر روحها باطل. طيب نروحوش. نروح شوية هكا كوفان فير، نروحوا لهضروا. لا نصحكو نزيدو. كاكو. خليهم. غادي نتمشوا شوية مع لا ماكطا، غادي نطلعوا centre-ville، نطلعوا للسيد الجيلاني، ومن السيد الجيلاني نولوا كوفان فير. مليحة توفيق؟ لا ماشي. ماشي مليحة؟ لا لا. ها. لا لا. صح اروح اروح انا ندبر راسي. طلعوا نحكموا الطرام انا وصاحبي، طلعوا سيد الجيلاني نديروا un petit tour خفيف في سيد الجيلاني ياك توفيق، ومن تما نعاودو نولوا. ال couffin vert، ياك كيما هكا. آه. لا، ما نعاودولوش. ما نولوش. ما نقولوش. نيفك راه مbouché، على بالك نيفك راه مbouché، راك تهضر ملاقوان. ما نزيدوش. صح، دايرين ماراطون برعاية المغني المشهور تاع مدينة سيدي بلعباس، هو اللي دار الافتتاح ودار كون ماشي هو ما كان والو. الراعي الرسمي تاع هاد الصوالح هو. centre-ville صباحا، بلعباس الزينة، le petit Paris. هيا تشوف بخير، allez تروح. أيوة. Le château fantôme، راه ساكن فيه غير الحمام. Un beau château كيما هكاك صاحبي. La Grande Poste en face ليكم. البريد المركزي. اطلع على التيتوار. سينما l'Empire، شات سيلمنا هنايا بكري ملي كنا صغار، كنا نجو نتسيلمو 1، 1:10، نجو نجرو ندورو كاع السينمات ديك 20 minutes، نص ساعة غير ندورو غير في السينمات. نروحو سينما عمارنا، l'Olympia، كانت الموكسي، نبداو بالموكسي هي الاولى، حتى ما كناش ندخلو لها بزاف موكسي، ما ندخلو لهادي l'Empire افريقيا، وكنا ندخلو الفيرساي الجزائرية والفوكس والعمارنا، كنا تاني نلعبو فيها ال baby-foot. كانوا دايرين هذوك les jeux تاع بكري، يعقل عليهم تاع بالدراهم هذوك. Eh oui, c'était la belle époque، الوقت الزين. On passait notre temps في les jeux وفي السينما. Y avait pas télé كما هكا كاع les chaînes، كانت غير télé، غير chaîne وحده، كانت غير اليتيمه. فرجو فوندام، Bruce Lee، Jackie Chan، à l'époque. نشرو ticket تاع ترام.